لا تقلب الشاشة، أنت محتاج هذا الدعاء. اللهم احفظني من عين تراقبني بالسوء، واكفني شر كل حاسد وحاقد ومنافق. اللهم أبعد عني من يشوه سمعتي وينتظر زلتي ويفرح لكربتي ويحزن لفرحتي. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا